هل معقولة تشتري حاجة تقتنيها عشان ما تستخدمهاش؟ أهو ده نفس السؤال لما بنسأل هل معقولة الدين يكون ضد العقل؟ أمال ربنا خلق العقل ليه؟ أكيد ربنا لما خلق العقل عشان نستخدمه، خلق الحواس عشان نستخدمها، خلق الإيدين أو الرجلين عشان نستخدمهم. ربنا يستحيل يقتني لنا حاجة أو يجيب لنا حاجة أو يشتري لنا حاجة عشان ما نستخدمهاش. بالعكس، عمر ما كانت المسيحية ضد العقل. أقول لك مثال. مرة السيد المسيح جه واحد يتكلم معاه ويقول له يا رب ازاي ادخل ملكوت السماوات؟ فربنا يسوع قال له حسب الوصايا المكتوبة عندك. فراح الراجل قايل تحب الرب إلهك من كل قلبك ومن كل فكرك وقريبك كنفسك. اتقال بعد كده تعليق جميل جدا، اتقال فلما رأى يسوع أنه أجاب بعقل قال له كذا كذا كذا. يعني ربنا يسوع فرح بيه لما لقاه بيجاوب بتعقل، لما لقاه استخدم عقله. استخدام العقل دي ميزة، ده احنا بننفذ اللي ربنا خلقه علشانه. العقل مخلوق علشان التفكير، لما نستخدمه للتفكير دي حاجة تبسط ربنا ما نضايقهوش. امال المشكلة جاية فين؟ المشكلة جاية في ان الانسان يشعر ان الله ينفع افهمه تماما بعقلي، وده اللي مش هينفع. يعني لو واحد قرر انه مش هيستفيد من الشمس ولا يفتح الشباك ولا يستمتع بنورها ولا بحرارتها لانه مش فاهمها، هو اللي خسران. لو الواحد قرر انه مش هيشرب ميه غير لما يفهم بقى ازاي الاتش الهيدروجين والاو الاكسجين مع ان هم عباره عن غازات ازاي لما يتحطوا على بعض يعملوا حاجه سايله كده مش مفهومه دي، وانا مش ناوي اشرب غير لما افهم، انت اللي خسران. لان عقلك مش لازم يستوعب كل حاجه في كل وقت في كل مراحل عمرك. كذلك الله، لو كان الله بيتفهم بالعقل يبقى مش هو ربنا. لازم يكون ربنا اعلى من العقل، واخد خطوه فوقيه كمان. لان الانسان مهما كان راسه مش براس ربنا. زي بالظبط الحيوان لو عايز يفهم الانسان، زي الحشره لو عايزه تفهم الحيوان، زي النبات لو عايز يفهم الحشره. لا النبات هيفهم الحشره ولا الحشره هتفهم الحيوان ولا الحيوان هيفهم الانسان ولا الانسان هيفهم ربنا 100%. ربنا هيكلم الانسان وهيعلن له، والانسان هيستوعب على قد ما الكوبايه اللي اسمها العقل دي بتستحمل. المشكله رقم 2، اي عضو في جسمنا لو استخدمناه زياده عن اللزوم هو بيشتكي. بتقول لي هو في حاجه اسمها زياده عن اللزوم؟ اقول لك ايه رايك لو قلت انا معدتي دي ربنا خلقها للاكل، يلا اكل يلا اكل يلا اكل. مين هيدفع الثمن؟ انا، لان هي ليها قدر بعد كده تشتكي. ايه رايك لو قلت وداني دي تسمع اي حاجه، سمعت صوت اعلى صوت عالي جدا، قلت معلش ما هي وداني تسمع اللي هي عايزاه. مين هيدفع الثمن؟ وداني انا. لو استخدمت اي عضو من جسمي اكتر من الحجم اللي يستحمله يتعب. برضو العقل ليه مقدار، اكتر من كده يرهق ويتعب وانا اللي اشتكي. تقول لي يعني التفكير ليه حدود؟ لا، فكر زي ما انت عايز، بس مهما وصلت اعرف انك عقلك ليه حدود، مش هيعرف يعدي اكتر من كده. لان في امور يستحيل العقل يعرف يستوعبها. يقدر يستوعبها بانه يصدق اللي قايلها. ياما احنا عملنا امور وصدقناها برغم ان احنا مش فاهمينها. كم واحد منكم خد دواء وهو فاهم الدواء بيشتغل ازاي؟ ابدا، انت مصدق الدكتور. كم واحد دخل اوضه العمليات يعمل عمليه وهو فاهم خطوات العمليه بالظبط؟ ابدا، انت مصدق الجراح. نفس الكلام، انا مصدق الدكتور الحقيقي الذي لانفسنا واجسادنا، ربنا يسوع المسيح. عشان كده بقول له حتى عقلي بين ايديك، هفكر لان انت اللي اديتهوني وامرتني افكر، لكن هفضل باستمرار ليا حدود انت فوقيها.